والله تم تكسير نوافذ مالت المبنى، البيبان، الجزاز كسروها. كسروا يعني أشياء كثيرة، حاولوا يحرقون المبنى بواسطة سيارة شالوا منها. سيارة موجودة يعني حق شخص أظن من اللي كانوا موجودين في المبنى معانا، وإحنا كان هدفنا في البداية أن نحمي البنات اللي كانوا موجودين معنا فوق، لأنهم اعتدوا على البنات في كلية المعلمين وشققوا ضفافهم. هذا كلام في أي كلية؟ هاي في كلية المعلمين شققوا ضفاف البنات. طيب وبالنسبة للاعتداء على الطلاب، الاعتداء على أجسام الطلاب أنا أنا والضرب أنا واحد كنت في مبنى اللغة الإنجليزية الإس 20، وأكثر من شخص كانوا معاي. أمس زاروني الشباب، بعضهم متعور في يده، بعضهم متعور في راسه، بس الحمد لله انه يقدرون يمشون. لكن انا الحمد لله صادني اللي تشوفونه، والحمد لله هذه ديرتنا ولا نرضى عليها، ومهما يسوون. وهم يقولون سلمية وسلمية. الاسعاف اللي صوروا الشباب اللي قاعد ينزل لهم الاسلحة، ابيكم تطلعونه علشان يعرفون شنو السلمية وشنو اللي مو بسلمية. اسعاف اسعاف يا ناس، اسعاف اسعاف يعني يشيل مصابين، ما ينزل اسلحة وينزل سيوف وحدايد لهم. والشباب صوروه. تم اعتداء على الاناث، وبعض الاناث اضطروا ان يرددون شعارات هم يبونها، ويقومون باشياء هم يبونها عشان يدرعون نفسهم الضرب اللي يجيهم او الشتايم اللي تجيهم. هاي في بعض البنات صارهم. كيف كانت يعني تطلع بعض الشعارات؟ توضح لي أكثر. كانوا يسقط النظام، يسقط حمد، ويعني هاي الشعارات اللي تعودنا عليها في الفترة الأخيرة. كانوا بعض البنات اللي جاوا انه يقولون هالشي علشان يتجنبون اي اعتداء جسدي عليهم. لكن في كلية المعلمين تم اعتداء جسدي على بعض البنات اللي موجودين هناك، وفي تصوير في هالشي. امس انا يوم جوني الشباب زاروني هني قالوا انه في تصوير في هالشي. لما وصلت للجامعة كان الجامعة فيها فوضى. رحت لكليتي أنا، كانوا الشباب متجمعين ورا الكلية. سألتهم وش صاير، قالوا لي إن في شباب من الشيعة داخلين عمليات السنة وطقوا من داخل الكلية، فاحنا تجمعنا برا عشان ندافع عن البنات. فتمين قاعدين برا شوي، الشباب من الكلية كلهم طالعين، الشباب الشيعة من الكلية طالعين، عددهم كبير كثير. تمين احنا برا واقفين انتظرهم لما يجون، لكن الأمن هدانا. دخلنا الكلية المقابل للكلية اللي صارت فيها المشاكل. دخلنا الكلية واحتمالين داخل الكلية. عقب جاء الشغب. لما وصل الشغب الشباب الشيعة تفرقوا، وبقينا احنا داخل الكلية. وصلتنا اخبارية ان الشغب مو قادر يسيطر على الشباب الشيعة، فاحنا قررنا الناس منا يطلعون على سطح الكلية عشان يراقبون الوضع من فوق ويشوفون اي تحرك تجاه الكلية. فوقع علي اختيار وقع علي اختيار انا اني اطلع فوق. طلعت فوق سطح الكلية. اول ما وصلت شفت شباب بالالاف يركضون اتجاه الكلية. انا ما قدرت انزل مرة ثانية لان باب السطح كان خارجي، فاذا كنت راح انزل مرة ثانية راح انزل واكون مقابلهم. قعدت شوية فوق، صاروا علي احجار، صرت ارمي عليهم احجار من فوق. انا صادني كذا حجر في راسي، بس المشكلة ان الباب السطح كان مفتوح، فاطلعوا علي كلهم فوق. لما طلعوا علي كلهم فوق كانوا معهم حطب وحديد. انا ما قدرت اسوي شيء. هجم علي فوق 30 واحد. حاولت ادافع عن نفسي، ضربوني بحطب على راسي، فقدت الوعي، صرت ما احس بشيء. طحت على الارض. لما طحت الارض كلهم صاروا يطبون علي مرة واحدة، اللي يضربني في رجولي واللي في راسي واللي في بطني.
أنا يعني صرت ما أحس بأي شيء، أسمع أصوات ناس تقول ودوا الدوار، خلوه يصير عبرة حق غيره، وناس تقول شيل عيونه، وناس تقول ارموه فوق السطح. فأنا ما كنت أحس بشيء غير إني أسمع الكلام وأتلقى ضربات على راسي وعلى يديني. فاتخذوا قرار أن يودوني على الدوار. لما نزلوني من الدرج طلعت برا الكلية، طلعوني على الساحة. هجم علي ناس بعد من اللي تحت، صار يضربني من فوق ومن تحت يضربوني. لما وصل الإسعاف خذاني وركبني وصار يقطع علي داخل الإسعاف، صار يقول لي يا بلطجي يا مرتزق ايش تسوون في البحرين. هذا الإسعاف نفسه. كانوا يحاولون يودوني السلمانية عشان ما يعالجوني، لكن أنا أصريت قلت لهم ودوني عسكري. لما شافوا وضعي خطير الظاهر اقتنعوا أن يودوني عسكري. هذا كل شيء. بس الإصابات عندي كسر في الخشم وكسر في الضلع وثلاث كسور تحت العين وجروح في كل جسمي. جسمي كله ما أعرف أتحرك، بس هذا يدي اللي تتحرك بس. راسي كله مخيط من ورا، جسمي كله كده رضوض وكسور، ما أقدر أتحرك، ما أتحرك إلا يدي هذه بس. نحن كنا قاعدين في الفريج أنا ومجموعة شباب في الثانوي، يعني أعمارنا صغيرة في الثانوي كلهم صغار، وقاعدين وفجأة جت 10 سيارات وقفت قدامنا. أنا ما ظنيت أن أحد بيجي يتهجم علينا أو أنهم شيعة أو شيء. فجأة واحد منهم نزل جامعة قال: "إيش عندكم متجمعين؟" قلنا له: "نحن من أهل المنطقة وقاعدين نحرس المنطقة نأمنها إذا في شيء." فجأة انفتحت الأبواب مال 10 السيارات وطلعوا لنا بالعصي والسيوف والحدايد وهجموا علينا. فكلنا هربنا وانتشرنا في الفريج، هربنا وهم لحقونا، ما صادوا أحد فينا. فجأة افتروا على الفريج، على البيوت، وتم يطقطقوا الطبيلات والبيبان. وفي هذه الأثناء الوالدة قالت لأبوي: "اطلع شوف ولدك يمكن صاده شيء." فالوالد طلع راح ورا البيت ويصيدونه ويطقونه ولين اغمى عليه، صاده كسر في الجمجمة ونزيف داخلي. وطبعا الوالد فوق 60 عمره، كبير في السن وملتحي مثل ما تشوفون، ما له ذنب. وهذا اللي صار. بعدين ودينا الطوارئ والحين مثل ما تشوفونه في غيبوبة. المستشفى العسكري الذي يكتظ بالمئات من المصابين بأنواع مختلفة من الإصابات، رجال أمن، مواطنين مدنيين عزل، مقيمين من جنسيات مختلفة، احتضنهم هذا المستشفى بعد أن رفض المهيمنون على مستشفى السلمانية علاج بعضهم، ضاربين بالإنسانية عرض الحائط. ولعل الأمر السامي لحضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك مملكة البحرين بتطبيق مرسوم السلامة وإسناد ذلك لقوى دفاع البحرين هو المخرج الوحيد لحفظ المملكة وأهلها من زمرة المخربين.